في هذا الفيديو غادي نصلحوا المشكل ديال الاشارة اللي كطلع له ضعف الاشارة، غنعدلوه بهاد البياسه هذه وغنحتاجبو هاد الجنوي. يلا نطلعوا الفوق غنعدلو المشكل. الا نفعتك هاد الطريقة ما تبخلش عليا بواحد like ومتابعة على ال page، و partager الفيديو مع اصحابك اللي باقي مبرزط مع الاشارة. هاد الشيء كيشجعني باش ديما نقلب لكم على الجديد ونحل لكم المشاكل التقنية. دابا غادي نشدو البياسه اللي déjà قطعناها من الخيط ديال parabole اللي جاي من ال parabole، وغادي نشدوها وغنعريوها كاملة ها الخيط هذا غادي نحتاجوه دابا، هذا وهاد الشبكة، هادو هما اللي غنحتاجوه دابا، هذا هما باش نعدلو حنايا الخيط ديالنا. غنشدو هذا الراس اللي كان في الراس ديال التبصيل، غنعريوها شوية. ها هو دابا، ها هو عريناه. دابا شنو غنديرو؟ غنلصقو الشبكة ديالنا مع الشبكة هادي والخيط، وهالخيط هذا الغليظ مع الخيط هذايا. هاد الخيط الغليظ دابا غنديروه مع الخيط الغليظ والشبكة او ديك الخيوط الرقاق مع بعضياتهم، غادي نديرهم في شي بلاصة عالية باش يشدوا لنا ال signal. صافي بهاد الطريقة. ويلا دابا نهودوا للتلفازه. قبل ما نكملوا ونوريك كيفاش دير recherche وتطلع القنوات، تاكد باللي راك داير متابعه على ال Expert Mobile، حيت هنا كنعطيك المختصر المفيد اللي كيهنيك من المصاريف الزايدة. يلا واحد like على السريع ونكملوا الشرح. غادي نشدوها البياسه هادي وغادي نركبوها في البلاصة الصفر. غادي نشدو دابا télécommande كما كتشوفوا، غنضغطوا على الزر ديال source او input، او غنضغطوا على source. ها هو غنهودو ال DTV، غنحددو DTV، غنمشيو للموني، غنديرو بحث اوتوماتيكي، غنحددو هنايا غنديرو DTV او DVB-T، هي TNT. غنديرو recherche. هنايا ماشي مشكل يكون Maroc ولا يكون اي دولة، ماشي مشكل. انا ندير بالفيتنام، ها هي بالفيتنام مثلا، ها هو بالفيتنام غادي يطلعوا لنا. ها هو recherche. ها هما طلعوا السبعة ديال القنوات.